مرحبا شباب، شلونكم؟ اشتركت معي بقناة زر من قبل لا يدي الفيديو، ولا زر اللايك واشتراك بالقناة. طبعا شباب، صورت بسيرفر اوغا، اكثر التعليقات صور بسيرفر اوغا، بس النت كلش ضعيف وما اقدر اصور، لهذا السبب ما قاعد اصور. هسه النت قوي، قاعد اصور لكم مثل ما قاعد تشوفون. طبعا شباب، قبل لا يبدي الفيديو لا تضغط زر اللايك واشتراك بالقناة. طبعا شباب، هسه انا بالشجرة مالته او شذا مشتركين القديمة او جزيرة مشتركين. هاي شلون قاعد اصعد؟ ما اقدر. هاي اذا اصعد ما قاعد لنا هالمشكلة، شلون؟ مستحيل. اتذكر اكو بيت فوق، شلون اوقع؟ شنو اراسله على الانستغرام؟ ما يرد علي. مشكلة هو دائما قاعد ارسل عليه. هسه لازم القى لي حل. هي حطيت لي بلوكة، هسه اقدر اصعد، كسر هالبلوكة اصعد. اتذكر اكو بيت، وين البيت؟ كسرت هالبلوكة على مود ما نقول خربت شي. رجعنا كل شي، هسه ارجع منها، ما حد يدري. كسر منه تقدر ترجع. راح انزل. وي، طبعا شباب، البلوكة خذيته وياي، وهسه راح ندخل هاي المزرعة. حضرت حيوانات او اي شي يمكن انكم بعدين نصور عليها. هسه انا راح اصور. هو اسمه خرب مشروعه، هسه انا خرب مشروعه. شوفوا، هذا هو بيته او مشروعه او اي شي. صناديق فارقة. هذا المحل اللي انا بنيته له، ويقول انا بنيته مقطعه. جد انك ورع. هسه وين هذا محل؟ ما اتذكر شنو صار. ما دخل. شنو هالعناكب او شباك؟ شنو هنا؟ او درع، درع، شكرا، مشكور على الدرع. اوقع هسه راح اسمع ما احتاج، بس مشكور. منها احتاج؟ ما احتاج ولا فارقات، ما احتاج. ايش اللي بيه؟ ما ادري شنو هو، يمكن فرن. اي فرن، فرن ذاك. هذا صندوق شنو بيه؟ خشب عندي واقدر اشرب منك، لا تخاف. المهم، هسه وين نروح؟ طيب شباب، كانتقام لي راح اسرق اسامي المشتركين. شباب، هسه راح اسوي له هدية او ذاك ما ادري شنو، راح اخليه يفرح في البداية، بس بالنهاية راح اخليه يحزن. هيشي سبايدر مان، محمود gamer، نور gamer، رازن gamer. شباب، شو كلكم gamer؟ ده هذا مو gamer، مو gamer، مو gamer، مو gamer، مو gamer. هذاك مالتي ذا وزير ذا. بعدين كلمة سبايدر مان، ما اريد اضوج سبايدر مان ويزعل مني. او هذا دائما كلها لي شكرا وقع هالقد تحبني. ها هاي diamond، اوف، تعال جيبي. هم gamer. شنو هاي؟ اكو شي هذا؟ اوقع متعارك هو حبيبتي او متشاجر. شنو والله هذا؟ اصنع crafting table وصندوق، اصنع crafting table وصندوق. بس حلل هاي الخشباية، حلل، حللت يا حلل. اصنع crafting table، اصنعنا، وهسه راح نصنع لنا صندوق. صندوق لو ما يحتاج اكسر هذا الصندوق؟ لا، اصنع crafting table واصنع بيه دروع، ما يقدر يرجع ال diamond ماله. طبعا شباب، صنعت بال diamond، ما بي اسامي، مو مال المشتركين مثل ما تشوفون. ما اريد المستوى المشتركين، ما حد يجي يسب، ما احب انا واحد يسب على الثاني ويصير لكم معركة. هسه مثل ما تشوفون، هذين كلها اساميكم. هذا diamond بدون اسم، مدروع مني لك. شوف، مو مثلك، مو كريم ولطيف، انا اعطيك diamond ولو كله منك، بس انا اعطيك diamond وبأسامي فوقها، يعني اخذ مني تقريبا 30 level ولو ليفلك. ما راح يدري، والبداية راح يفرح، بالنهاية راح يحزن. شلون يوقع شباب؟ هسه كل شي هذا ما اريده. عفوا اذا واحد مسوي له هدية او مقلب، يمكن لوش مسوي له مقلب. gift يمكن كلهن غلط. from zero gamer، حتى انا مو بس اساميكم، تو اللي ذكرت. بعد ما حطينا اسم، هسه نروح. مشكلة. هاي هاي هاي، زومبي زومبي زومبي. هاي منو هنا؟ منو موجود؟ منو؟ اوقع، وين رايح؟ اوقع، تعال امشي وياك. وين؟ وين الوحوش؟ كلهم عصرونا، لازم نهرب. انت احميني وانا احميك. يلا خوش، انت قاتل وانا راح اشرد. متى شردت؟ شوفوا شباب، يريد يغدرني قبل ما اغدره. شوفوا، انا ما احب اغدر، بس هو غدار له كبير. منو يبني له محل وما يحط زر؟ بس اريد افتهم يا انا ايش ما حطيت زر. المهم، وانا ما اريد احط زر، ما عندي. مشكور على الهم، مشكور. وقع الله، مشكور على الدعم. شباب، يمكن راح افلش المقلب. اخذ هذا ماي، هذا كانت ولد دموعي وهاي الشغلات من الفرحة. مشكور. هذا هو، انا بال inventory. هذا واخر واخر. موت موت، جيب اغراضك، جيب اغراضك، عندك وايد. اموت. مشكور. اخذ اغراضها، ارجعهن. ما بيهن diamond، ما لقينا diamond، راح ارجعهن. اي والله ما بيهن diamond، بس راح اخذ الادوات مالات ال axe وال shovel. وينه وقع؟ وينه وينه؟ بالخريطة موجود. هي هذا وقع. hello، قال هذا مالك وهذا مالك. الخشب مالي، بس اعطيتك اياه، ما اريد اعطيك الادوات. هاك، يلا اشطح. طبعا شباب، وصلنا نهاية المقطع. اتمنى اعجبكم، لا تنسون تضغطون زر ال like والاشتراك في القناة، ومع السلامة. شباب، منو منتبه؟ انا ما اطلب منكم عدد لايكات. وصلوا هذا المقطع 100 like لعيون اوقع. هذا الورع كلش ورع. اذا تريدوني انتقم منه، 150 like، واذا بس ايش اسامها واتركه، 100 like. والله ما راح اتركك، افجر بيتك افجره. هذا هو، من هسه 150 like.